جمهور ريال مدريد هيقول انه اتظلم بطرد كامافينجا عن طريق الانذار الثاني. شنو؟ جمهور ريال مدريد هيقول انه اتظلم بطرد كامافينجا. هذول بس لا عبالهم احنا مثلهم. عمي انا ريال مدريد، هذا الطرد يصير، هاي تفاصيل صغيرة، ممكن اكو حكام تحسبها، اكو حكام تقول هاي ظالمه ما احسبها، بس هاي تفاصيل صغيرة. انا ما احكي على الحكم، احكي على كامافينجا. اي هاي قلة خبره من كامافينجا ورعونه. انا ريال مدريد، انا مو اروح اظلم واشتكي. رافينيا قالب الدنيا، ولابورتا قالب الدنيا، ولامين يامال ينشر، وتالي برشلونة هو اللي طلع سارق اتلتيكو مدريد. هاي طرد على الحارس، وهاي طرد على اروخو، وهنا ضربة جزاء على مارتن. هالدرجة انا اسوي روحي مضحكة مثل هذولي؟ صديق كذب. ريال مدريد انا خرجت بتفاصيل صغيرة، وانا استحق هذا الخروج، والبايرن يستحق التأهل.